التواصل الاجتماعي. حلقة جديدة، حلقة من لعبه تحشيش البوب. تنسى like والاشتراك. ويلا شباب، الحلقة الرابعه. يلا لا تسوي like. لا سلام، ايش بيك؟ يلا تعال نطوب البيت شباب. اول شي الله، بيتزا همبرجرية. والله انا اليوم جوعان. بيتزا همبرجرية. Hello، شلون يزرب هذا؟ يبر راحتك تين ولا كل ماكو، كل شي ماكو، كل شي ماكو، كل شي ماكو، كل شي ماكو. والله دعطوا بسبح، مو ريحة باطك دمرت العوائل. قوم وروح اسبح، ولاك ريحتك، حنشوف ريحتك باطك. تعال تعال اسبح فوق، فوق هنا مال الزلم. ولا قوم اسبح فوق فوق، اسبح اسبح، مو ريحة حلقك، مو ريحة حلقك دمرت العوائل. انت ريحتك ريحة اسخان مال مطايع. والله ريحتك كلها ما تروح تغسل ايدك ليش؟ يلا اسبح. يسمونها بعد كلها كلها. يلا يبون روح تكتل. انت اكو واحد ما يدوس هاي، ما اعرف يوخرون الريحات، ما يدوس هاي مالت القدمة، ما يسمون وينه اي دسته. اكو واحد ما يدوسه يوم الريحة تقتل. والله احنا والله انحصرت انحصرت انحصرت. نبول نبول. يا الله. هلو والعباس ما يصير. تعال تعال، انا علمك. تعال تعال نجوسك. تعال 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 تعال، وينك وينك؟ تعال تعال تعال، اطلع برا اطلع. احنا شوف شو غدونا. والله بيتزا همبرجرية. ولا كمير، ولا امير هذا، ولا كم برجر. احنا شوف الخاطة هناك. امير امير، ولا امير هذا؟ امير امير، اظن امير امير. ولك سويت همبرجرية، بيتزا همبرجرية يا ابويا، همبرجرية بيتزا همبرجرية. تعال تعال اصعد لفوق. تعال تعال شرب شاي. تعال امير امير، تعال شرب شاي. ولك انحصرت انا، انحصرت انا. اروح ابوي. ولك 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 انا اقوم. يا الله رجعت انكسرت. تعال وين هذا؟ وين هذا الحيوان؟ وين؟ تعال وينك؟ تعال جيتك صعد. وين هذا؟ وين اسمه؟ تقول لي انه وينه؟ انت بالمسبح. والله مو مسبح. جو اسمع جوا. جا شنو تريد؟ شنو انت تريد؟ بيتزا؟ انا وياك. وين الصوندة ضميتها؟ الصوندة ما ضميتها، اتذكر هنا انا ضميتها. ولا كافي ما اجيب بيتزا، وما اجيب بيتزا، ما اجيب بيتزا، ما اجيب. نروح نلعب بوبجي، نتابع بوبجي موبايل. اي لا لا حرامات، لا لا. اي هلا هلا، وطبت واللي ما طب طبت لا الزود ويا ما يسوون، نسيته. يا الله وين هذا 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 هذا؟ هلا بالدون. شوف شباب، قلت لكم انا كنت زعطوط، كنت اقول عن والله هداف، بس صرت حجي بعد. وين احنا شهر الضوء اذا هي ظلمة؟ كذا حد يقول المدرسة كذا عمرك 9 سنين. إيه شنو؟ اسكت، انا عمري 10. 10 سنين. ايه 10 سنين. شنو؟ صح انا بعد. يلا تعال نام امير. كاف وين هذا امير؟ هذا عباس اللي يقدر ان شاء الله. ولك امير امير تعال نام، يلا نام. شهرين ما شايف ادم. بس شهرين ما شايف ادم. من ادم؟ ها ادم. الله اتذكر كان بث قلني ها انا ادم. يلا تعال نام، مو ادم بالصفحة. روح روح نام. قمنا هسه انا اضربك على هاي. لا قوم نام. هسه صارت الليلة منزلية. وين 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 وين؟ ها شباب بس حنا حليها نهار، ما اقدر. شلون والله حليها نهار؟ النهار ورد على راسي. وين النهار؟ يوم نروح ننام. يلا قوم صلي، قوم قوم يلا صلي، قوم قوم. اروح اتوضى. صير والله اتوضى، هيك تسوي كذا. ولا طبت بالمسبح، طبت بالمسبح، طبت بالمسبح. وذاك لا تسبح. الله اكبر. شوف المسبح لك. الله اكبر. ولك راح اختنق. الله اكبر، الله اكبر. يلا توضيت هسه، تعال نصلي. والله صوت سبايدر مان. الساعة بيش؟ ب3. يلا روح انام. ب3 الفجر، والله نعسان. نروح بالله 5 يا بالهاي. يلا روح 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 نام. ما راح انام والله، حسرتني بولي. نروح تواليت، رحت تواليت. اسرع وقت، اسرع وقت، اسرع وقت. صعد هيك همبرجرية، احنا همبرجرية، هي همبرجرية بيتزا. 6 الصبح ما صار نوم. oh my God، الساعة 6 الصبح، ما عندي دوام، دوام، لازم اروح الدوام الفقري. وين المكان الفقري؟ وليد، استاذ، والله انا اسف. عليكم. وليد، شلونك؟ وليد، شلونك؟ ابو خشم، ابو خشم، ولك ابو خشم، ولك قوم، عاد تاخر بالدوام، الساعة يمكن ب6. ولك قوم، ولك قوم، يلا حنروح، والله حنروح المدرسة الفقرية. تعال ولك، شبيه؟ اوف، وليد، وين المدرسة الفقرية يا مين؟ وين صايرة؟ المدرسة الفقرية وين صايرة؟ بسرعة لك وليد. اشوف هاي الزرعة طلعت لي فلوس. خرب حظي، خرب حظي، خرب حظي. يقولون شجرة الميروث. خرب حظي، خرب حظي، اباس خرب. هم داني وهم قسمتي ما أبغاك وهم داني. وين المدرسة هاي؟ وصلنا المدرسة واخيرا، والتعب ها علاوي. لا تعال، هيا هنا. يلا. بس مسؤولية الصبح. يلا، جيت جيت جيت. استغفر الله، تأخرت. لا صبح. أمير كم أمير وزع الشهايد كم الله اكبر. ولك لا صلي، صلينا، صلي صلاة الظهر بعدنا. أمير وزع الشهايد كم جايب؟ أنا جايب، اعتذر، جايب 7 من 10، راسب. أنا راسب. أنت شنو، ناجح لو راسب؟ أنا راسب. لك بسرعة. طيب عباس، جايت مقطع ولا لا؟ ها، جاي أسوي مقطع، ليش لا؟ يلا أمير، أمير، ولد أمير. ندرس جايب انا. انا راسب أمير، انا راسب. شو اسوي هسه؟ شو اسوي؟ اقتل روحي؟ ما ادري، بس اذا رجعنا راح ننكتل كتله معدله. اي والله، بس لحد اليوم ابونا ما موجود، ترى ابونا مو موجود. اقول لك هو اذا اجى يحط الصندة وين؟ على قميصه، بعدين يطلعها بوم على كل مكان حتى تموت. هسه بالله والله بروح نطلع هنا. اهم شيء like والاشتراك، مع السلامة.